السلام عليكم الأصدقاء ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير. نتمنى من الله دائما تكونوا بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله وانتم كتفرجوا عليه. وقبل ما نبدا، اللي ما مشتركش عندي في القناه يشترك فضلا منكم وليس امرا. ضغطوا على الجرس ولايك باش دائما نجيب لكم الجديد ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غادي ندير واحد الوصفه ديال البرد. هنايا عندي ليمون، وعندي الحامض، وعندي سكنجبير هكا طري او خضر باقي هكا كما كتعرفوه راه باقي خضر. هذا كيجي هذا مزيان للبرد بزاف. غادي نقي الحامض والليمون، وغادي نقي حدا سكنجبير، وغادي نديرو في هاد الخلاط الكهربائي. الليمون والحامض وسكنجبير خضر او طري مزيان بزاف للبرد، وحتى انا غادي نشرب منه ان شاء الله. اليوم هاد العام شويه جا البرد صعيب بزاف، جا قاصح شي شويه، وكاين البرد على طول هاد الشهر ديال البرد. وهاد الليمون كما كتعرفوا راه مزيان بزاف للنزلات البرديه البرد. هاد الوصفه غير جربوها، راه ما تندموش عليها نهائيا، لانها وصفه رائعه. بقاو معايا حتى الاخر وتشوفوا النهايه ديال الفيديو والوصفه كيفاش كتجي رائعه. غادي نقي هاد الليمون والحامض كاملين. احنا خدامين وصلوا على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. غادي نحيد هادو باش ما يجيش العصير حامض حار. سمحوا لي بزاف راه معتمه لي هاد النهار. اللي ما كيعرفش ينقي الليمون، هانتوما تعلموا مني كيفاش تنقيو الليمون. غير كنضحك معكم، ما كاينش اللي ما كيعرفش ينقي الليمون. نتمنى من الله يعجبكم هذا الفيديو، وغير جربوه راه رائع للبرد. غادي نستمر هكا في التنقيه ديال الليمون والحامض. وما تنسونيش من التشجيع ديالكم ولايك وضغط على الجرس باش دائما نجيب لكم الجديد والوصفات اللي كتفيدنا جميع. الا كانت عندي شي وصفه رائعه راني نديرها لكم ان شاء الله. وهانتوما معايا حتى تشوفوا الطريقه النهائيه. سمحوا لي هاد الحامضه ما عتمه هربه مني. دابا غادي نقي هاد السكنجبير. هاد السكنجبير هذا رائع للبرد. غادي نحاول نحيد هذيك القشره الفوقانيه حيت اصلا هو نقي. وبعد ما ساليت التنقيه ديال الليمون والحامض والسكنجبير، هانتوما كما كتشوفوا نقيتهم مزيان باش ما يجيش حار في العصير، حيت لا بقات القشره كتجي شويه حاره. دابا غادي نقطعهم هنايا ونحيد منهم الا كاين شي عظم ولا شي حاجه نحيدو منهم.
باش نديرهم في الليمون هذا ما فيهش كاع العظم. كنقطعوه هكا على هاد الطريقه بحال هكا. يتمازال عنديرو في الخلاط الكهربائي. كما كتشوفوا تبارك الله الليمون عامر بالماء. وهاد الوصفه راها رائعه، غير جربوها، راها مزيانه بزاف للبرد. فاش يلا تحسوا براسكم ضربكم البرد ولا عاد تجيكم، لا كتحسوا براسكم مرضين بالبرد ولا كتجيكم ديك التبوريشه، كديروه هكا مع السكنجبير والحامض والليمون، كتعصروهم بحال ما هكا. يمكن لكم ديروهم في العصاره مباشره، ما درتوش في الخلاط الكهربائي، ديروا في العصاره ديال الليمون. انا بغيت نطحنهم بحال هاد الطريقه هكا. كندير معاهم شويه ديال الماء سخون، الماء سخون باش يكون العصير سخون شي شويه. ومن الاحسن ديروه ملي تكونوا غتنعسوا، تشربيه ولا تشربوه وتغطى بالملايه وما تعرش، حيت مزيان بزاف. والسكنجبير اصلا كيسخن الجسم وكيسخن تحت الصدر وكيسخن الذات ديالنا مزيان. من الاحسن ديروه ملي تكونوا غتنعسوا. هاد العام جا شويه البرد قاصح بزاف على كل شيء مرض بالبرد، كل شيء مرض بالرواح. الله يشافي الجميع، ونتمنى من الله هاد الوصفه تعجبكم. هاد الليمون اللي خديت ما فيهش كاع العظم. ودابا بعد ما ساليت التقطاع ديال الليمون والحامض، غادي نديرو في هذا الخلاط هذا. هاد الوصفه غير جربوها، راه ما تندموش عليها نهائيا. وما تنسونيش من التعاليق ديالكم الزوينين والكومنتات ديالكم. السكنجبير غادي نديرو في هاد الحكاكه هذه، غنحكو بحال ما هكا. السكنجبير الطري هكا كيجي رائع، واحد الريحه فيها طير غزاله. هانتوما كما كتشوفوا. غادي نخوي هكا في الخلاط. غادي ندير فيه شويه ديال السكر، تقريبا 2 معالق كبار ديال السكر سنيده. اللي ما بغاش يدير فيه السكر ما يديروش، على حساب العصير كيجي شويه حار بسكنجبير. وغادي ندير فيه كاس ديال الماء سخون كما قلت لكم في الاول، وغادي نخلط بحال ما هكا. هنايا تقريبا درت كيلو ديال الليمون ونص كيلو ديال الحامض وطريفات ديال سكنجبير طري او خضر. دابا بعد ما طحنت العصير غادي نصفيه في هاد الصفايه هذه. اللي ما بغاش يصفيه ما يصفيهش، حيت هو اصلا مطحون مزيان. اللي ما بغاش يصفيه بلا ما يصفيه. بعد مرات كيكون شي عظيمات صغار ما كيبانوش، هما كيبقاو في الصفايه او في الشبكه. احنا بعد ما صفيناه
غادي نخوي هنايا، وغادي نجيب الكيسان ونخوي فيه العصير ديالنا. هاد العصير هذا ماكله ودواء، كيجي رائع وكيجي ديك النكهه ديال السكنجبير رائعه. وغادي ندير هاد الطريفات ديال الليمون والحامض هكا، نزينو به الكويسات ديالنا. ودابا كما كتشوفوا العصير ديالنا وجد. نتمنى من الله تعجبكم هاد الوصفه هادي. هاد الوصفه هادي رائعه للبرد، وغير جربوها، راها مزيانه بزاف وكتسخن لينا الصدر ديالنا مزيان. وكما قلت لكم ديروها في الليل ملي بغيت تنعسوا ديروها. ونتمنى من الله الشفاء للجميع ان شاء الله. وغادي نقول لكم بسلامه عليكم، وحتى نتلاقاو بوصفه جديده ان شاء الله. ونتمنى من الله يعجبكم هذا الفيديو هذا، وما تنسونيش من التعاليق ديالكم الزوينين. وشكرا لكم جميعا، وشكرا اللي كيشجعني وما تنسونيش من لايكات البنات والدراري واللي كيتفرج كاع في هذا الفيديو هذا. وغادي نقول لكم بسلامه عليكم والى اللقاء، حتى نتلاقاو مره اخرى في فيديو اخر جديد ان شاء الله. مع السلامه اصدقائي العزاز عليا، بسلامه.